وسلم. الحمد لله الذي وعد المحافظين على الصلاة أجرا عظيما وعد لهم في جنات الفردوس نعيما مقيما وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين وقال النبي صلى الله عليه وسلم العهد الذي بيننا وبينه الصلاة فمن تركها فقد كفر رئيس الحفل المؤقت وأساتذة البررة إني أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول الموضوع الصلاة ومقامها في الدين. أيها الإخوة، الصلاة لغة الدعاء وقال الله تعالى في القرآن الكريم وصل عليهم إن صلاة حسب لهم والصلاة في شرع أقوال وأعمال مخصوصة مختلفة بالتكبير مختتمة بالتسليم سميت صلاة استعمالها على الدعاء. وقال الله تعالى وقال النبي صلى الله عليه وسلم وقال